l'opération. الوغ بالنسبه لاول عمليه دونك السؤال الاول اللي جا تحط لنا هنايا دونك عطاونا هذا لو دوكيمون اللي تيهضر على لا ليبراليزاسيون دو ديرام يعني تحرير عمله الصرف. قلت على هذا الحدث اللي كان معروف دونك اللي هضروا فيه على تعويم الترام. تذكروا هذه المساله سون. الوغ هذا الحدث كان في هذه السنه دونك عطاونا في لو دوكيمون فيه جوج لي بارتي دونك فيه في الاول باراغراف اللي هي كتشوفوا قدامكم وفيه في نفس الوقت اش لي زاغريغا مونيتور اللي تحطوا لنا هنايا وفي هذا الطابلو اللي فيه مجموعه ديال المعطيات. الوغ لا بروميير كيسيون اللي غادي خصنا نبداو بها في هذا التمرين دونك الا جينا نشوفوا هنا لانكس اللي فيه الاسئله. اول سؤال عطاوني سي بون. الوغ اول سؤال عطاوني هو ليزي لا دوني اون غرا سوليني دو طابلو. دونك جا عطاونا في الطابلو كاينه واحد لا دوني اللي هي اون غرا. الوغ حنا لا ليكتور دونك لو برينسيپ لا ليكتور بسيط ما عندناش مشكل. الوغ ديريكتومون غادي نحاول نرجع للطابلو. دونك الطابلو تيعطيني اش لي زانديكاتور مونيتور او ماروك بطبيعه الحال لي ايكونوميك سي بون. الوغ لي فالور اللي معطيين دونك اون مليار دو درهم اي اون طو دو اون بورسونتاج سي بون. الفارياسيون تتكون ما بين 2016 واش و 2015. اذا هنايا هاد لي فالور اللي عندنا في الفارياسيون كنحطوا لينا مثلا شي حاجه دابا اون غرا وقالوا لي لا ليكتور دونك donc on قالوا لي la lecture donc راه غنقول en 2016 par rapport donc à 2015 ولكن منين جاو عطاوني هاد لا بارتي دونك منين جاو عطاوني فينا دونك راه تنعطي جوست لا فالور ونعطيها اش اون مليار دو درهم يعني تحت لك هاد لي دو فالور يعني هادشي اللي فيه البورسونتاج راه تقول ليه par rapport دونك راه ديما une variation un taux de variation donc c'est comme pourcentage وهنا تعطيني une valeur exacte c'est bon. Alors في الاول دونك اش جاو عطاوني لاغريغا مونيتور M1. الوغ شنو هي لاغريغا مونيتور M1 اش تعني لينا حنا بصفه عامه؟ لا فيدوسيير زائد très bien سكريبتور سي بون. دونك تعطينا هاد لي دوني بجوج. الوغ تعطينا الفلوس اللي حنا تنتعاملوا بهم كل نهار سي بون. الصوت ما تيتقطعش مزيان سي بون واضح؟ لا مسيو وي واضح بارفي مزيان. الوغ هنا بالنسبه لنا دونك هذا تيعني لنا بكل بساطه كي قلنا لا موني سكريبتورال مع لا موني فيدوسيير يعني الاوراق مع الفلوس الصرف اللي تنخدموا به يعني داكشي اللي حنا تنخلصوا به ديريكتومون يعني اي حاجه حنا تنخلصوا بها بشكل مباشر هي تدخل في لاغريغا مونيتور M1. اذا لا ليكتور هنايا تعتمد على جوج الحوايج انك تحدد ليه كي قلنا لو تيريتوار اللي هو في هذه الحاله اش لو ماروك. ثاني حاجه تحدد ليه اش لاني اللي هي اش 2016. ثالث حاجه هو تكون انت فاهم ما معنى M1 يعني ما غاجيش واحد في لا ليكتور يقول ليه لاغريغا مونيتور M1 اي 2 au Maroc en 2016 l'agrégat monétaire M1 بحال كي تنقولوا في الانفلاسيون بحال كي تنقولوا في الشوماج دونك تما تعطي معنى بحال كي تنقولوا في البي اي بي تنقولوا ليه لا ريشيس ملي تنهضروا على الاي بي سي دونك تنهضروا فوالا تنهضروا على ليبارن دونك لا بارتي نون كونسوم ميم تنهضروا على لانفلاسيون تنقولوا لوغمونطاسيون او نيفو جينيرال دي بري سي بون. دونك ديما تنهضروا على هاد لي دوني كلهم بهذا الشكل يعني كل حاجه تعطيها معنى. اذا M1 فهمتوا دابا اش داروا هاد لي زاغريغا مونيتور ظراف ما فيهمش الصداع. قال لك اسيدي في الاول راه M1 بكل بساطه هما الفلوس اللي حنا تنتعاملوا بهم يعني الفلوس اللي حنا تنديروهم بالصرف. الوغ هنا غنفهموا بهذا الشكل M1 بهذه الطريقه. نرجعوا شويه للكور وهذه هي اول حاجه. الوغ لا ماس مونيتور يعني الكتله يعني النقديه دونك بهذه الترجمه الحرفيه بين قوسين الى قبلناها يعني شحال قيمه الفلوس اللي تدور اللي هي اون سيركيلاسيون يعني الفلوس اللي تيدوروا في واحد لو تيريتوار ولا في واحد لا زون مونيتار اللي يمكن تكون بعض المرات نيت مالوغوزمون ما درناش ما عندكمش هذا العام البارتي الثالثه مي يمكن نهضروا على لي زون مونيتار. وي مسيو شو كان يعني بعديك داك لي بلاسمون افيو ودوك لي زوطر اكتيف مونيتور فوالا. الوغ هنا ملي تنهضروا على بلاسمون افي شنو هما بلاسمون افي تنقول هذه الكلمه ديال بلاسمون افي يعني اش يعني هذا تنقولوا جوست اديوغي ديتيرميني فوالا يعني ملي تنقول بلاسمون افي يعني راه واحد لا ديوغي اللي هي اش ديتيرميني محدده يعني عندي يعني بانها ديجا برومييرمون انها ديسپونيبل موجوده سي بون انها ديسپونيبل
وثاني حاجه هو انني تيمكن ليا نشريها في اي وقيته. متفقين؟ البلاسمون افي يعني الفلوس اللي عندي مثلا فاش في الكونت، حيت باش تعرفوا واحد الحاجه، الفلوس اللي عندي في الكونت راه بعض المرات يمكن يكونوا غير ارقام، ولكن في اي لحظه احتاجيت لهذوك الفلوس راه عندي الحق انني نتيريهم. بارفوا تقول لك بان الفلوس اللي هما تيدوروا في العالم كامل اون رياليتي راه ما فيتينش واحد 10%، ما عنديش البورسونتاج اكزاكت، ولكن نسبه قليله ديال الفلوس اللي هما الصرف. يعني واحد النهار نظن الناس كلهم قالوا مشاو عند الابناك هما يتيريو فلوسهم ما غيلقاوهمش. متفقين؟ يعني بزاف الفلوس تيدوزو غير ارقام. كيفاش يوقع هذا الشيء؟ مثلا انت مشيتي شديتي كريدي من البنكه، فهمتوا الموطو؟ مشيت انا شديت كريدي من البنكه، البنكه اش عطاتني شحال؟ واحد 20,000 درهم مثلا، 2 المليون باغ اكزومبل. انا بشحال غردت للبنكه هذوك الفلوس؟ بشحال غردتهم؟ مثلا بواحد 25,000 درهم باغ اكزومبل. سي بون، اش يوقع هنا ولا قل ماشي بالضروره سير دي فالور اربيترير، ولكن الا جينا اش يوقع هنا في هذه الحاله؟ انت دوك الفلوس دونك تاخذ البنكه بعض المرات انت ما شديتيك 2 المليون، لا شديتيها بغيتي باش تخلص بها شي كريدي ولا بغيتي باش تشري بها شي طوموبيل، الوغ اوتوماتيكمون اش يقول لك؟ البنكه تتمشي تتصيفط الفلوس منها لاش من البنكه تيدوزو ديريكت لعند ديك الشركات. دونك بحال بيتسبقوا انت في شي طوموبيل ولا ان افونس، ولا نقولوا كاع مثلا في الدار شديتي 20 مليون، اش يوقع؟ تيقول لك تمشي عند هذوك تقول لهم هاكم الفلوس، تيقول لك لا دوزهم ليا فيرمون بونكار. متفقين؟ الوغ انت تشد كريدي الفلوس اللي ما شفتيهمش اصلا، ما دازوش في يديك، ولكن هذوك الفلوس تحولوا ديريكت لديك الشركه اللي حتى هي كبيره. الوغ غيلمون هاد الفلوس بعض المرات ما تيكونوش غيلمون كان ما تيكونوش كري. اذا جوج الحوايج خصنا نفهمهم في البلاسمون افي، هو انه تيكون اولا ديسپونيبل. متفقين؟ يعني متاح. وي. اش نقصدوا بهذا متاح؟ يعني وقت ما انا بغيت نتيري هاد الفلوس تيمكن ليا نتيريهم صافي. دونك ما عنديش شي حاجه اللي غادي تحبسني على انني ناخذ هاد الفلوس بهذه الطريقه. دونك هذه من الامور الاولى، يعني انهم فلوس اللي هما متاحين بالنسبه لك، يمكن يكونوا في الكونت، يمكن يكونوا في مجموعه ديال المعطيات، دونك هما تيتسموا بلاسمون افي. الوغ دابا ملي غنهضر على لي زوطخ اكتيف مونيتير، الوغ لي زوطخ اكتيف مونيتير اشنو هما كاع لي زوطخ فورم اللي تيبقاو الفلوس من غير لا موني اللي هضرنا عليها في الاول فيديسير وسكريبتورال، يمكن نحيدوهم هذوك الفلوس، الاوراق النقديه والاوراق المكتوبه دونك الكتابات. هذا ثاني حاجه تنحيدو هاد لي بلاسمون افي. دونك كاينين عندنا بزاف لي فورم. الوغ هنا كاين عندنا لي زوطر اكتيف مونيتير اللي تيبقاو. دونك سوا يعني يمكن نقولوا يعني مجموعه ديال الانواع الفلوس الاخرين اللي كاع التعاملات اللي يمكن نخدموا بهم، بحالاش يقدر تقول اي شكل. يعني هنايا راه قال لك نون اوتيليزابل بار شاك، هنا اي حاجه فيها واحد لا دات سي بون. البلاسمون اللي هو ا اون ايشيونس فيكس صافي. دونك تاخذ كاع داك لا سوم ديال ام 2 وداكشي اللي يعني اللي فيهم ايشيونس فيكس. بحال باغ اكزومبل الا هضرنا على دونك هضرنا على واحد القيمه ديال الفلوس يمكن تكون في لي في كوميرس او شي حاجه بحال هكا. دونك هنا تتهضر على اوتر فورم، يعني اي حاجه فيها واحد لا دات بانه راه فوالا في هذه الوقيته خصني ناخذ هذه الفلوس. دونك عندهم واحد ليشيونس اللي هي فيكس. مثلا واحد السيد شا دار ايفي دو كوميرس، الفلوس ما عندوش متاحه دابا. متفقين؟ فهمتوا لي في دو كوميرس؟ خدمتوا عليه شي مره لي في دو كوميرس؟ فو الغابلي الشباب؟ نو مسيو ما عرفتوش انا. فوالا شنو هو لي في دو كوميرس باغ اكزومبل؟ انا تنبيع مثلا كما نقولوا باغ اكزومبل تنبيع الثلاجات. جا عندي واحد السيد هو يقول لي انا راه بغيت من عندك واحد الثلاجه، ولكن هذاك السيد ما عندوش فلوس، ما عندوش موني فيديسير، ما عندوش موني سكريبتورال سي بون، وما عندوش ميم ان شيك. دونك اش يجي يقول لي في هذا لو تيقول لي فوالا تنكتب انا وياه سكون ابيل ان ايفي دو كوميرس. اش يقول لي في هذاك ليفي دو كوميرس؟ تيقول لي فوالا انا ان شاء الله راه الفلوس ديالك غنجيبهم لك من دابا واحد 3 شهور ولا 4 شهور، وتنكتب انا وياه هذوك الفلوس وتعطيني هذاك ليفي دو كوميرس اللي تيبقى عندي بمثابه انه راه واخد الضمانه بانه راه غادي يجيب لي فلوس. ماشي كاع بالضمانه مي بريسك تيكون فيه واحد لانتيغي تنقولوا الوقت اجل، يعني داك الوقت اللي بيضيع تيكون عنده واحد الاجل، يعني داك عنده واحد القيمه داك الاجل
داك باش عطلنا دونك باش تعطل هذاك الخلاص دونك تيعني عنده واحد القيمه معينه. يعني تعطلت بواحد الشهرين يعني عطاني الفلوس دابا دروكا ماشي الا عطاهم لي من دابا شهرين، اذا هذاك الوقت تيكونوا ديزانتيغي. اش يوقع لي انا بالنسبه لي في هذوك الفلوس نقول له فوالا ها الثلاجه دتيها اللي في كوميرس، اذا ان شاء الله هاد الفلوس غادي يكونوا عندي من دابا شهرين. تيقول لي تنكون مثلا تنبيع الثلاجه واحد شويه وهي تجيني واحد الهمزه مزيانه وما عنديش الفلوس، متفقين اش ندير انا عند البنكه؟ تمشي عند البنكه وتندفع لها داك اللي في كوميرس ديال داك السيد، نقول لهم شتي انا هاد الفلوس باغي يدخل لي من دابا شهرين ولكن جاتني هاد الهمزه بغيت الفلوس دروكا يكونوا عندي، متفقين؟ تجي البنكه تعطيني الفلوس اللي بغيت بالقيمه ديال كضمانه بالقيمه ديال داك لي في دو كوميرس اللي انا واخذ من عند داك السيد. تنحط هذاك لي في دونك بريسك انا هاد المساله بطريقه بسيطه رغم انها راه تكون فيها مجموعه ديال الاجراءات. دونك تنعطيهم هذاك لي في دو كوميرس وتيعطوني الفلوس اللي بغيت وتيشدوا لي زانتيغي ديالهم اللي تيتسموا لي ديزيسكونت. دونك تيحيدوهم من داك المونطون، يعني مثلا هذاك لي في دو كوميرس فيه 10000 درهم تيحيدوا هما واحد ديك القيمه اللي بغاو اللي تيحسبوا بالطريقه العاديه بحال كيف تحسبوا لامورتيسمون مثلا دونك في فوا تي فوا ان، وتيحسبوا هذيك القيمه لي سكونت اللي بغاو وتيحيدوها من ديك 10000 ل 20000 درهم وتيعطوني دوك الفلوس. الوغ دوك الفلوس غيلمو عندي ولكن عندهم واحد لا دات ديشيونس عاد يمكن نلقاهم. الوغ هادو سو سون اوتر اكتيف مونيتير، يعني اي فورم وحده اخرى. شفتو حتى الا هضرنا على دوك لي فورم الاخرين ديك لا موني ديجيتال بيتكوين وهذا يقدر تدخل فيهاش في لي زوتر اكتيف مونيتير، يعني اي فورم وحده اخرى. داكشي اسمها بهذا الشكل. اذا اون ريزومي شحال عندي دونك التمرين هنا باين بهذه الطريقه. دونك هنا عطاونا الاول عندي اش لا موني فيدوسيير مع لا موني سكريبتورال صافي واضحه. الثانيه عطاوني اش ام ان مع لي بلاسمون اش افيل يعني الفلوس اللي هي اش متاحه عندي، وثلاثه هما اش هما ام 2 بلس لي زوتر اكتيف مونيتير. اذا انا تنبدا من ام 1 كل مره تنزيد، يعني ام 2 تنزيد على البلاسمون افي، و ام 3 راه هي ام 2 بلس لي زوتر اكتيف مونيتير. نرجع صافي واضح بالنسبه للمعطى. كاين دوطخ كيسيون؟ مزيان. فوالا بارفي. دونك دابا هادو هما الاولين اللي خصنا نفهموهم. ولكن اش اللي زوين في هذا التمرين ما عاطينهم ليا واضحين، يعني انا خصني نكون عارفين كل حاجه شنو هو المعنى ديالها. هنا عاطيني فوالا ام 1، يعني ممكن في شي تمرين يحطوا لك السؤال بطريقه اخرى، يعني يجيو يحطوا لك مثلا بلاص ما يقول لك ام 1 يجي ممكن يحط لك لا موني فيديسير ويحط لك لا موني سكريبتورال، يقول لك شحال عندنا في لا موني فيديسير شحال عندنا في لا موني سكريبتورال، وانت خصك تحسبهم باش تلقى اش ام 1. يمكن يجيو يحطوا لي مثلا بلاسمون افي. الوغ نجي لهاد التمرين هنا عطاوني هاد لي دوني اللي هنا، اذا عطاوني ام 1. اذا بكل بساطه شنو هي ام 1؟ دونك اش غنقول له au Maroc en 2016. Donc, je vais la somme de quoi? De la monnaie fiduciaire. Nous avons et juste pour gagner le temps. Et la monnaie H scripturale. C'est bon? Et de combien? 751,8 مليار دولار. فوالا مزيان ما تنساوش هادي راه ضروري تكتب صافي. اذا هكاني جاوبت على هاد لا بروميير كيسيون اللي مهمه اننا نكونوا فاهمينها. اذا هذه هي اول عمليه. دونك يمكن نسمع نكتب لا سوم ولا نستعمل كاع مصطلح احسن من لا سوم اللي هو اش لا سيركيلاسيون. تنقولها حتى بالدارجه الفلوس دايره سي بون راه عنده فهمتوا سكون تو دير. دونك هنا تعطي بهذه الطريقه. اذا هذا من جهه اولى. الوغ دابا شوفوا معايا السؤال الثاني راه مرتبط تقريبا بالسؤال الاول. هادشي اللي شرحنا دابا بصالح لاش للسؤال الاول وللسؤال الثاني. فوالا اش قال لك عطيني لاغريغا مونيتير ام 2. الوغ انا باش نلقى لاغريغا مونيتير ام 2 غادي نمشي نشوف العلاقات اللي عندي ديال ام 2. العلاقه الاولى تتقول لي بان ام 2 العلاقات كلهم اللي داخله فيهم دونك هي ام 1 بلس بلاسمون افي. وعندي علاقه واحده اخرى فيها ام 3 اش تتساوي ام 2 بلس لي زوتر اكتيف فينونسي. فوالا لي زوتر اكتيف مونيتير. مزيان. دونك عندي جوج العلاقات. اذا اما غنخدم هذه اما غنخدم هذه. فوالا على حسب المعطيات. يعني انا غنمشي نشوف المعطيات، يعني الا عطاوني البلاسمون افي وعطاوني ام 1 راه غنخدم هذه بطبيعه الحال. عطاوني ام 3 وعطاوني لي زوتر اكتيف مونيتير هنا راه غادي نزيد واحد الخطيوه واحد العمليه
عرفتوها بسيطه. غندير واحد لا ديفيرونس وغنفهم لك. غنرجع للتمرين ونشوف اش عطاوني في التمرين. هما كانوا ضراف. اش عطاوني؟ ها لي زوطر اكتيف مونيتير. عطينا اوتر اكتيف مونيتير. فوالا هما عطيني لي زوطر اكتيف مونيتير متفقين، وعطيني لا ماس مونيتير. لا ماس مونيتير اذا ام باش غادي 2 نديرو هي لا ماس ام 2 مونيتير ايكال ام 3 موان لي زوطر اكتيف فينانسيير اكتيف مونيتير. Voilà, actif monétaire, seulement. C'est bon? Donc là, les actifs monétaires. Très, très bien. Donc, هادشي اللي بغينا. إذا هنا هي العلاقة باينة لأن على حسب لي دوني اللي عطاوني. سي بون، شي يكون عطاوني بحال دابا راه عطاني حتى ام 1 ولكن كون عطاوني البلاسمون افي كنت نخدم على هاد الماط. دونك مزيان. الوغ هنا آخر المطاف دونك تنستنتج فوالا. دونك ها هما العلاقات اللي أنا باغيهم. إذا غنرجع لهنا غنقول ليه لا فورمول غنخدموا هادي دونك اللي هي ام 3 تساوي اش ام 2 بلس لي زوطر اكتيف مونيتير وتنخرجوا منها لا فورمول اللي غادي تنفعنا في ليكزرسيس اللي هي ام 3 موان لي زوطر اكتيف مونيتير. اذا في لا فورمول كتبوهم ليه بجوج ماشي مشكل، ولا كتب ليه هادي ديريكت. دونك هادي تقولها اللي عندي في الكور اللي غنخدم به في التمرين. لابليكاسيون نيميريك ما فيهاش الصداع. لابليكاسيون نيميريك نجيو نشوفوا واش عطاوني هنا. ام 3 هي 1202.4 دونك 1202.4 moins les autres actifs monétaires, il y a 304,3. Il y a 898,1 milliards d'euros. Voilà, très très bien. 898,1 milliards de quoi? De dirhams. وهكاني جاوبت على هذا السؤال. صافي مزيان؟ فهمنا دابا عندنا لا ماس مونيتير. الا قلت لكم شنو هي لا ماس مونيتير؟ Il y a M2 plus. Il y a M3. M2 Il y a plus M3. les autres actifs monétaires. Très bien. شنو هي M2؟ Il y a M1 plus les comptateurs. Là. Les placements à vue. Les placements les placements À vue. شنو هما les placements à vue؟ هي لا موني اللي هي ديسپونيبل اللي متاحه. فوالا. وشنو هي M1 هما الفلوس اللي هي اون سيركيلاسيون اللي هي تدور. سي بون فيديسيير مع سكريبتور. سكريبتورال. فوالا برافو. الوغ دابا شوفوا معايا نرجع عاوتاني للسؤال التالي. جاو قالوا لي هنايا لا تيوري كونتيتاتيف دو لا موني. عرفتوها هاد لا تيوري شكون مولاها؟ وي مسيو. شكون مولاها؟ سميتو فيشر. لا تري بيان. فيشر عنده واحد الحاجه اخرى كنا هضرنا عليها. مسيو دوك لي زانديس سامبل. تري بيان. لي زانديس ديال اش؟ ديال لانفلاسيون. ديال لاسبيورز و فوالا اكزاكتومون. الوغ غير هو ما تيتحطش هاد الانديس ديال فيشر ما تيتحطش في داك لو راسين. لا راسين ديال لي دو زانديس سوا لاسبير سوا. سي بون. الوغ هنا الا جينا للتمرين دونك فيشر تيهضر على الانفلاسيون ديجا. دونك تيهضر عنده بزاف لي تيوري على الانفلاسيون. صافي. دونك فيشر هو من لي زيكونوميست اللي هما ليبرال اللي يهضروا بزاف على الانفلاسيون. باش هكا عرفتي علاش بحال كي تديروا في الفلسفه شفتوا هاد لي زيكونوميست بهاد المره راه عندكم راه كاينه مراجعه لا تكنيك حيت بعض المرات تيقول لك خذ غير لا تكنيك ولو غيست راه تيمشي بازيك بحال في الفلسفه كي تيخدموا الدراري. دونك عقلك تتعقل على مثلا ديكارت. قلت غنبقى نفكر هذه كل مره غنعاودها لكم تتعقلوا على اش يقول ديكارت. اش يقول ديكارت في الشخص معتمد باش على الفكر. فوالا العقل والوعي. الوغ هاد فيشر هذا تيهضر بزاف على الانفلاسيون. دونك هاد لا تيوري كونتيتاتيف اذا غتكونش عندها شي علاقه مع الانفلاسيون. الوغ اش يقول فيشر؟ تيقول لك اسيدي بانه الا طلعنا حنا هاد لا ماس مونيتير يعني الفلوس علاش دتو لها. بعض المرات تيجي شي عبقري تيقول لك مثلا في هاد الايامات ديال كورونا تيجي شي واحد تيقول لك انت دتو لها كون غير شدات الفلوس ياك البنكه موجوده والاوراق موجودين يطبعوا الفلوس ويعطيونا ويفرقوا علينا الفلوس كاملين. متفقين؟ كلشي نعطيه واحد 2 مليون 3 مليون. الوغ تخيلوا دابا داروا معنا هاد اللقطه. الوغ ساره اش غديري بالفلوس الا جاو عطاوك جالسه دابا عطاوك 3 مليون كل واحد في الدار عطاوه 3 مليون اش غديري بالفلوس دابا؟ فهمتوا اش بغيت نقصد لك؟ غندير بزاف ياك قولي غندير بزاف. فوالا اش بيوقع؟ جوج الحوايج غادي يوقعوا. فوالا جوج الحوايج غيوقعوا. هو اش غنبداو تنكونسوميو
غنبقاو تنكونسوميو بزاف وغادي يوقع لنا دي سيرفيس اللي هما بساط حتى واحد ما باقي غيبغي يخدم. الوغ شي واحد الا بغيناه يخدم غادي يقول لي عطيني بزاف الفلوس باش نخدم لك هذا الغرض. شي الا بغيتني نولي بغيت ديك الساعه اي خدمه ما غاديش نحدد شي خدمه دونك بوغ ايفيتي تو جون دو تروك، ولكن اي واحد بغيتيه يخدم اش يقول لك ايوا عطيني كثر من هادشي اللي تعطيني دو لا فابور عادي الا بغيتيني نتحرك. اما علاش انا بغيت نوض نتعذب معاك على هاد الخدمه وانت انا عندي الدو تعطيني 3 مليون وانا ناعس، وانت بغيتي تجي تعطيني شحال 20 درهم ولا 100 درهم ولا 1000 درهم ما باقيش بغيت. اش يوقع؟ تيطلعوا لي بري. الوغ هذا هو المشكل. اذا اش يقول لك الا تزاد لا ماس مونيتور بزاف اش يوقع لها؟ تتزاد معاها اش؟ تيتزاد معاها لانفلاسيون. الوغ هذه هي الهضره ديال فيشر. نجيو ناخذوا لي ديتاي بهذا الشكل دونك دون مانيير بلو كلير. دونك باش نرجعوا للملخص حيت انا غنعطيكم ان بيتي كونساي بسيط. لي ريزومي اللي عطيتكم بساط فيهم تقريبا نقول لكم ما بين 80 حتى ل 85% من داكشي اللي يمكن تلقاو في الوطن. هاد لي ريزومي الا ما قلت كلشي، الا ما كان عندكم ضروري تحط كلشي في الوطني، ولكن ما فيها باس. اشنا هو تيخليوك هاد لي ريزومي؟ تيخليوك فاهم او عارف اش اللي ما فاهمش. فهمتوني؟ تتولي تتسول على اشنا هي هادي يعني ما باقيش انا تنقرا كور كامل وتندخل لدماغي المعلومات هكا تيبقى غادي داك لوطو تينزل. هنا تتولي انت فريمون فاهم علاش. اما فهمتي صافي ياك، اما شي حاجه ما فهمتيهاش ترجع تقلب عليها. هنا كاينين دي كور زوينين. جو بونس هذا الكور اللي محطوط بزاف غتلقاوه في لو سيت ديال المتمدرس وغتلقاوه في بزاف لي كور. دونك هو في الاصل ديال كاين فواحد لو سيت سميتو ايكو جيستيون بوان ايمو. سيت زوين بزاف فيه الكونطا فيه لورغا فيه ليكو محطوط بواحد الطريقه زوينه. جو كونساي بهذا لو سيت انكم تدخلوا ليه. دونك ما تعرفش مولاه ولكن دار خدمه زوينه. دونك فيه بزاف د الحويجات اللي هما زوينين وفيه ميزاجور ديال 2019 2018 متفقين. دونك سيت زوين بزاف هو اللي منه فيه هذا لو دوكيمون. الوغ رجعوا لهنايا اش قلنا فيشر ها هو. Donc, la théorie quantitative de la monnaie, je vais que le niveau général des prix, l'inflation, est déterminé par la masse monétaire. Donc, l'inflation est due à une création monétaire excessive. يعني إلا زدنا بزاف. Donc, باش نشرحوها أكثر هي بكل بساطة لا théorie تبدا من هنايا. Une augmentation de la quantité de la monnaie en circulation, ça fait une augmentation de quoi? De la quantité de la monnaie en circulation entraîne une augmentation de quoi? Des prix. Ça fait مزيان. يعني كثروا الفلوس اش يوقع؟ تيطلع الثمن. دونك كاينين دول اللي غتلقاو فيهم بان الفلوس تيكونوا كثار. الوغ فوالا. الوغ الا رجعنا لهاد المعطى دونك تيوليو عندنا هاد لي دوني بهاد لا باز. اذا une augmentation de la quantité de la monnaie en circulation entraîne une augmentation de quoi? des prix. اذا احنا تانينا على هاد. دونك هذه هي لا كونتي. دونك هذيك لا تيوري كونتيتاتيف دو لا موني. اون بغيف هاد سميتها لا تيوري كنقولوا زعما الا كان لو طو كرواسونس صغر من لو طو دانفلاسيون صغر من لو طو دوغمونطاسيون دو لا ماس مونيتير وكانت عندنا اون انفلاسيون كنقولوا بلي لا تيوري كونتيتاتيف دو لا موني اي فيريفي. ما سمعتكش مزيان كان شويه الصوت تيتقطع. ماشي قلت لك هاد لا تيوري كنقولوا زعما الا كان لو طو لوغمونطاسيون دو لا ماس مونيتير كبر من لو طو دو كرواسونس وعندنا او ميم طون اون انفلاسيون كنقولوا بلي راه لا تيوري كونتيتاتيف دو لا موني اي فيريفي. صحيح هذا جيم با. ولكن الا جينا بنا ناخذوها فوالا. ولكن دونك هنا الي فيريفي يعني لا طلع طلعت لا ماس مونيتير طلع داك لو طو تطلع معها لانفلاسيون. يعني الا كان التاثير ديال ديك لوغمونطاسيون د لا ماس مونيتير على لانفلاسيون راه تمشيو بهذه الطريقه. الوغ رجعوا دابا حنا ليكزيرسيس ديالنا ونشوفوا واش كان هذا التاثير ولا لا. الوغ غنجي نشوف هنايا ها لو طو دانفلاسيون شفتوها. ها لو طو دانفلاسيون هو شحال؟ 1.6. متفقين؟ اذا واش كانت الانفلاسيون في 2016؟ واش كانت الانفلاسيون في 2016؟
كانت اون انفلاسيون. بشحال كانت هاد الانفلاسيون؟ monsieur ب 1,6 فوالا ب 1.6. واش كانت اون اوغمونطاسيون تاع البي اي بي؟ بشحال كانت؟ oui ب 1,2 مزيان، دونك كانت ب 1.2. واش لا ماس مونيتير دونك واش كانت كبر منهم؟ واش بالطريقه باش تزاد لا ماس مونيتير بشحال تزاد؟ حيت هادو 4,6 فوالا 4,7. ب 4.7. اذا اش تلاحظوا لوطو باش طلعت لا ماس مونيتير هو شحال؟ 4.7. هو اكثر سواء من لوطو ديالاش لا ديال لا كرواسونس ايكونوميك. متفقين اللي هو اشنا هو هذا الكرواسونس ايكونوميك عنده علاقه باش بال بي اي بي. سي بون فوالا. ولا دو ميم حتى بالانفلاسيون. اذا هنا لا ماس مونيتير لوطو باش طلعت كان اكثر من لوطو ديال لا كرواسونس ايكونوميك. اذا شكون اللي غيكون فريمون مأثر بزاف على لوطو دانفلاسيون؟ واش الكرواسونس ايكونوميك ولا الماس مونيتير؟ لا ماس مونيتير. لا ماس مونيتير. اذا لا ماس مونيتير هي السبب في هذا لوطو دانفلاسيون، حيت ممكن ان الانفلاسيون يكون سببها اش؟ لا كرواسونس ايكونوميك. كون كان هذا لوطو دو كرواسونس ايكونوميك هو اللي طلع بزاف اكثر من لا ماس مونيتير، كنت غادي نقول في هذه الحاله فوالا راه غيالمون لا كرواسونس ايكونوميك اللي اثرت على هذا لوطو دانفلاسيون. الوغ فوالا. الوغ الا بغينا نجاوبوا هنايا اش غادي نجي نقول لك مباشره؟ دونك لا تيوري كونتيتاتيف. دونك فهمتوا دابا لا تيوري كونتيتاتيف تتشوف لي العلاقه ما بين لا ماس مونيتير معاياش مع كما نقولوا مع l'inflation. Alors M3 a augmenté de combien? De 4,7%. C'est bon? Qui est supérieur, donc normalement, elle a l'augmentation d'ILH. PIB. PIB a augmenté de 1,2%. كجمله صحيحه مزيان. دونك نعطيكم هنايا لي سامبول باش تعقلوا اكثر، ولكن اش غنقول ليه بكل بساطه. دونك la masse monétaire a augmenté de 4,4%. C'est bon? Ce qui en 2016 بطبيعه الحال ديما en 2016 donc la masse monétaire a augmenté de 4,7%, ce qui dépasse l'augmentation de la richesse économique ou bien de la croissance économique qui a été atteint donc à 1,2%. C'est bon? Ce qui a entraîné, c'est déjà le passé, ce qui a entraîné une inflation de combien? De 1,2%. Donc, est-ce qu'il est vérifié? Wesh la théorie quantitative de la monnaie تحققت؟ Oui. Oui, donc la théorie quantitative de la monnaie est vérifiée. Voilà. وهكا تناخذوا هاد ليك. دونك ديما خذوا هاد لي بيتي تروك. صافي دابا مزيان. تنينا على لا ماس مونيتير M1 M2 M3. وي مزيان. عرفنا شنو هي M1 دابا، عرفنا شنو هي بلاسمون افي، عرفنا شنو هي لي زوطر اكتيف مونيتير. الوغ دابا غادي يقول لي relever en expliquant un impact négatif et éventuel de la dépréciation du dirham sur les ménages. الوغ الا نزل الدرهم شنو هو الاثر السلبي ديالو؟ الا نزل الدرهم حنا بلا نرجعوا للدوكيمون. اش قال لك؟ pour certains économistes l'entrée en vigueur de la libéralisation donc partielle et progressive du dirham va entraîner une dépréciation de la monnaie. دونك علاش؟ لان المغرب عندنا مشكل ديما لي زيكسبورطاسيون، عندنا ديما هذا المشكل كبر من لي عندنا جو ميكسكوز عندنا ديما لي زامبورطاسيون. سمحوا لي. دونك عندنا ديما لي زامبورطاسيون كبر من لي زيكسبورطاسيون، يعني داكشي اللي تنستوردوه اكثر من داكشي اللي حنا تنصدروه. دونك الحاجه اللي تتخلي بان ديما عندنا ارتباط بالسوق الخارجيه. الوغ منين غادي يولي عندنا العمله غادي تولي تعويم الدرهم غنوليو مرتبطين بالسوق الخارجي، اش بيوقع لينا؟ هذا غيخلينا نشريو شي حوايج بثمن غالي. شوفوا مؤخرا فاش علي اكسبريس داروا فيها هذاك لي فري دو ليفريزون زادوهم، دونك وليتي غتشري بثمن غلا. اذا هنا اش يعني ليا؟ دونك منين غادي نولي حنا مثلا تنجيبوا الثلاجات من على برا، تنجيبوا الطوموبيلات من على برا، تنجيبوا بزاف الحوايج من على برا. بقات واخا الطوموبيلات تنقادوهم هنايا في طنجه، ولكن
الثمن اللي تيتحسب لينا حتى تيعاودوا يمشيو لتما تيدخلوا لينا عاوتاني من جديد بالتيوانه وبكلشي. مي بريسك حيت تلقى نفس الطوموبيل في المغرب دايره 5 مليون وعلى برا دايره 10 مليون. تنقول هذا المثال بزاف باش تعقلوا عليه. الوغ هنا اش يعني هذا المثال؟ بريسك هنا الا جات هاد القضيه دونك اش بيوقع؟ ملي غيولي حنا مرتبط بالدرهم وبيولي فيه وتوقع ديبريسياسيون، يعني الدرهم مثلا طاح مقابل اش؟ الدولار. الوغ واحد الحاجه اللي كانت تسير 10 دولار اللي كانت تسير 10 دولار في الوقيته فاش كان تيدير الدولار اش مثلا 10 دراهم، يعني غتكون تدير هنا 100 درهم. فاش غطيح قيمه الدرهم مثلا اللي راح تير الا ولا كل دولار تيساوي اش 11 درهم، بشحال غادي نوليو نشريوها؟ ب 110 ديال اش الدراهم. يعني باش اش بيوقع لينا هنايا؟ غتغلى علينا السلعه. متفقين؟ الوغ السلعه غادي تغلى. اذا هذا اش بيدير؟ بيأثر لينا على اش؟ على لو بوفوار اش داشا. صافي مزيان. اذا شنو هو؟ قال لك ان امباكت نيجاتيف ايفونتويل دو لا ديبريسياسيون دو ديران. دونك هو اش غادي ينقص من لو بوفوار اش داشا. صافي مزيان. دونك هنا هاد لا ديبريسياسيون اش غادي دير؟ va diminuer اش لو بوفوار d'achat. d'achat. ولكن كاين هنا واحد الحاجه في هذا السؤال مهمه، هي هذه الكلمه اون اكسبليكون. Éventuel. لا اكسبليكون كثر. ايفونتيل يعني حالي. Ah, فوالا. الوغ il va diminuer le pouvoir d'achat. علاش؟ دونك اش بيوقع هنايا ملي غطيح القيمه الدرهم؟ اول حاجه دونك غيهبط لينا دونك Monsieur le salaire. لا ماشي لو سالير. لا هنا تنهضروا حنايا اللي بلامبورطاسيون. شرحوها غير بلامبورطاسيون ليكسبورطاسيون. ملي غيولي دونك مثلا واحد الشركه هانتوما تجيب السلعه باش تخدم من على برا، مثلا لو تيسي. المغرب مؤخرا كان دار تجيب دونك تكستيل من على برا. الوغ داك لو تيسي منين غادي تنزل قيمه الدرهم؟ الا كانت تجيبو هي باش ب 100 درهم كان تيدير 10 دولار ياك. الوغ هو تيدير 10 دولار ديما، هي تيتقام عليها ب 100 درهم. هذاك التريكو تتبيعو للميناج باش ب 120 درهم، تيكون عندها واحد البروفيت ديالها ديال 20 درهم في لابيس. غير بمثال بسيط. تخيلوا دابا بانه داك لوكو هي تتجيب ديك السلعه من على برا، بقات ديك السلعه ب 10 دولار ولكن طاحت لقيمه الدرهم. يعني الدولار شحال ولا تيساوي 11 درهم مثلا. اش بيوقع؟ بشحال بيتقام عليها دابا هي ملي غتجي لهنا؟ بشحال غتشريها؟ ب 110 درهم. الوغ هي باش تحافظ على ياش؟ على لوكو. اش خصها دير؟ خصها تغلي على باش تحافظ على البروفي ديالها. خصها اش؟ تغلي الثمن. الوغ غادي تولي تبيعو بشحال؟ غطلع الثمن غتولي ب 130 هنا حيت لوكو هنا كار لوكو augmenter. فوالا دو لا برودكسيون. De la production a augmenté. فوالا اشني انا برودكسيون liée aux importations va اش augmente. Augmenter. Très bien. دابا اخر باساج بقات لينا 2 دقائق جيسبر نكملوه دغيا. الوغ اش قال لي؟ لا libéralisation du dirham est une opportunité pour les exportations marocaines en cas de dépréciation. الوغ حنا قلنا بانها عندها ايفي نيجاتيف هاد القضيه بالنسبه لاش؟ بالنسبه لامبورطاسيون. انا غادي يوليو تنشريو بثمن غالي، ولكن بالنسبه للسلعه المغربيه عقلتوا راه كنا درنا واحد الكيسين نهضر على هذه القضيه الا رجعتوا معايا الاول 2019. اش بيوقع للمنتوجات المغربيه؟ دابا نشوفوا هذاك اللي على برا. دابا واحد الكليان على برا، هانتوما نجيو ناخذوا مثال بسيط. الوغ هنا كليان على برا مثلا، واخا هو من الاحسن نعاودو نشوفوها في لابارتي الثانيه ولكن ما عليناش. دونك كليان على برا كان تيشري من عندنا دونك واحد السلعه تدير 100 درهم. متفقين؟ الوغ بشحال بيشريها هو؟ بيشريها ب 10 دولار.
هذه في الحاله فاش دولار تيساوي اش 10 ديال الدراهم. الوغ منين غادي هاد السلعه تدير 100 درهم هي غيبقى ثمنها 100 درهم. الوغ فاش غيولي الدولار تيسوى 11 درهم اش غادي نديرو هنايا نورمالمون؟ شحال غتقام عليه؟ دونك ملي غيولي الدولار تيساوي 11 درهم غادي نشدو 100 وغنقسموها على 11. ملي غنقسمو 100 على 11 غادي تعطينا بالضبط شحال؟ 100 الا قسمناها على 11 غتعطينا 9.09. يعني هو بلاص ما يشريها ب 10 دولار بشحال بيشريها؟ ب 9.09. الشيء اللي غيخلي دوك المنتوجات المغربيه غيوليو عندهم تنافسيه اكبر في السوق الخارجيه. متفقين؟ دونك هذا هو اللي قصدو في هذه الجمله اللي عطاو. اش قال لي؟ لا بيغيزاسيون دو ديرام est une opportunité pour les exportations en cas de dépréciation. فاش وقعت ديبريسياسيون المنتوجات المغربيه تتولي بلو كومبيتيتيف. صافي مزيان.